أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة القارعة القارعة. ما القارعة ما القارعة ما القارعة القارعة ما القارعة وما أدراك وما أدراك وما أدراك ما القارعة ما القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس يوم يكون الناس كالفراش يوم يكون الناس كالفراش مبثوث يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية فهو في عيشة راضية وأما من خفت وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه فأمه هاوية فأمه هاوية
وما أدراك وما أدراك وما أدراك ما هي ما هي ما هي وما أدراك ما هي نار حامية نار حامية نار حامية القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية صدق الله العظيم.